بعد موسم حافل بالبطولات والتحديات، قرر كريستيانو رونالدو أن يأخذ استراحة مع عائلته في جزر المالديف. كان هدفه قضاء وقت ممتع مع أبنائه الأربعة، لكن ما بدا وكأنه عطلة مثالية سرعان ما تحول إلى عطلة مليئة بالرعب عندما وصلت العائلة إلى منتجع فاخر في جزر المالديف، حيث كانت الشواطئ الرملية البيضاء والمياه الزرقاء المتلألئة تدعوهم للاسترخاء. وفي اليوم الأول قرر كريستيانو أن يأخذ أولاده في جولة استكشافية بالقارب، وبينما كانوا يستمتعون برؤية الدلافين لاحظ كريستيانو شيئاً غريباً على الجزيرة المجاورة، وعندما اقترب وجد أنه دخان يتصاعد من الغابة. شعر كريستيانو بتوتر، وبعد تفكير قليل قرر أن يقترب من الجزيرة مع أولاده. وعندما وصلوا اكتشفوا مجموعة من الرجال في الغابة كانوا يخططون لشيء مشبوه، وأدرك كريستيانو أنهم يمارسون أنشطة غير قانونية. ووقتها كان الشعور بالخوف بدأ يتسلل إلى قلوب الأطفال، لكن كريستيانو كان معهم وطلب منهم الهدوء حتى لا يرونهم. وبدأ كريستيانو وأبناؤه يتراجعون ببطء حتى لا يشعر بهم أحد من أفراد العصابة. وبينما كانوا يحاولون العودة إلى قاربهم تم اكتشافهم من قبل هؤلاء الرجال، وطلب كريستيانو من أبنائه أن يهربوا للقارب بسرعة. وبقي كريستيانو لوحده مع رجال العصابة، وحاول كريستيانو تهدئة الوضع، ولكن الأمور تفاقمت بسرعة. وأخرج واحد من رجال العصابة سكين وبدأ يهدد كريستيانو ويرفع السكين في وجهه، وفي اللحظة الأخيرة أراد طعن كريستيانو، لكن كريستيانو أمسك السكين بيده وأعطاه ركلة برجله وهرب. استطاع كريستيانو بسرعته أن يشتت انتباههم وتمكن من الهروب والعودة إلى القارب. وبعد أن وصلوا إلى المنتجع بسلام اتصل كريستيانو على السلطات المحلية حتى يتم القبض على العصابة، واستمروا البحث عنهم لمدة 3 أيام لكن لم يجدوهم. وبينما كان كريستيانو وأبناؤه في المنتجع رن هاتف كريستيانو، كانت المكالمة من رقم مجهول، وعندما أجاب سمع صوتا خافتا ومليئا بالتوتر وقال: إذا كنت تريد أن تحافظ على عائلتك آمنة عليك أن تغادر هذا المكان. الرأي. وأضاف المتصل أن هناك خطرا آخر يحيط بالعائلة، وأن رجال العصابة لن يتوقفوا عند ذلك. استمع كريستيانو بعناية، وعندما سأل كريستيانو المتصل عن هويته انقطع الخط. تأثرت عائلة كريستيانو بشدة بعد المكالمة، وبدأ كريستيانو يتحدث معهم عن أهمية الحذر، وقرروا أخذ احتياطات إضافية وتجنب الخروج وحدهم والاستعانة بحراس أمن للمنتجع. وهذا الوضع زاد من التوتر، وشعر الأطفال بالقلق والخوف، وقرر كريستيانو أن يأخذهم على الشاطئ حتى يغير أجواء الخوف. وبينما كانوا يتجولون على الشاطئ لاحظ كريستيانو شيئا غريبا. كان أحد عاملين المنتجع يتجسس عليهم من بعيد، وكانت حركاته مشبوهة. قرر كريستيانو أن يراقب هذا الشخص، وأخبر أبنائه بأن يكونوا حذرين. وبعد فترة من المراقبة تمكن كريستيانو من رؤيته وهو يتحدث إلى شخص آخر عبر الهاتف، وهو يقول: نعم، هم هنا، سأخبرك بمكانهم. وأدرك كريستيانو أن هذا الشخص كان يتعاون مع العصابة، ولم يكن أمامه خيار سوى التصرف بسرعة والاتصال على الشرطة. وعندما وصلوا رجال الشرطة أمسكوا بالعامل وأرغموه على التحدث عن مكان العصابة، لكنه رفض وقال أنه لا يعرفهم. وبعد تحقيق طويل معه تبين فعلا أن العامل بريء، وكان يلاحق كريستيانو وعائلته لأنه معجب بهم. ومنذ ذلك الوقت كريستيانو لم يسمع أي تهديد من تلك العصابة أو حتى اتصال، وهذا الشيء جعله متوتر لأنه خائف على أبنائه.